ايه هي مالك. أنا في لايبتسيك في ألمانيا مع أنجيلا ميركل، قرينا في نفس الجامعة. قريت مع ميركل؟ لا مزيان ما قريتش مع ترامب. بورشاوي هذاك راح للسعودية مسح لهم فمهم ملمزهم يا مؤمنين الله، دور ما خلاها لهم. ايه بالك يا معينك هذا كنت تعود تلاقى به في طريق السلام ما تقولهاش، يخدع عمو عباس. بالك يا معينك هذاك واحد. اسمع، دراهم دوهم انتم ما تخليهمش يدوهم هما. خدع هكا. زبيدة جيبي النوتيلا.